Hi. Hi. انتوا كلكم مع بعض؟ ايه كلنا. طيب عرفني عن اسمك. محمد. امجد. جميل. علاء. واحد بخربط باسمه يا جماعة، يعني شو جميل ولا علاء؟ علاء وياسين، اهلا وسهلا. طب انتوا اكيد اكيد عندكم كراشات، ما تخليكم شوي بس على الكاميرا هيك. يا الله. طيب مين عنده، مين مرتبط فيكم؟ هون الشاب. هون هون كبش الفدا. هون كل شيء، هون هون كل شيء، كل شيء، كل شيء هون. هلا ما تحولوني، مين مرتبط؟ انت مرتبط، انت مبين من شكلك انك مرتبط. طيب حزور شو عندك عن جد؟ هاي نحن بدنا نفقس له كل موعد الغرام. بدي منك شغلتين، انت اختار. في عنا موضوع الثقة، نعمل ضرب بحبيبتك او بدق لها تعزمها على الغداء، ولا كنت هلا عازمها؟ مش الحال، رحنا ومش الحال، ما عاد تحسن هلا في مشان هلا بالبيت. هلا ما فينا ندق لها؟ اهلا ما بيعرفوا. ايه. ما فيك تقلنا اسمها الكامل؟ بعرف اسمها بس غنى، بس ما بعرف اسمها الكامل. لا دغري بيحكي، انا عم بختبرك. طيب يعني شو فينا هلا نساوي؟ ما فينا ندق لها؟ لا. ولا شيء. ما عندك حبيبة تانية؟ لا. طيب وانت مانك مرتبط؟ انا لا والله. يا الله، هلا انتم نزعتوا لي كل شيء. ليش؟ إيه انت سمعت شو قلت؟ شو اختبار مثله؟ ما فيني ادق والله. لا والله. يا الله. طيب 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 okay، يعني هيك انتم خسرتوني. سناجل بائسين. نحن كنا بدنا نعمل ضرب الثقة، يعني نشوف اذا هي بتوثق فيك ولا لا. بتوثق امبارح. ايه ايه. طيب ان شاء الله. شكرا لكم يا شباب. هلا هلا. يلا نبلش. Hi. Hi. شو اسمك؟ غياث. الياس. الياس يوم بدي حذرك. شو؟ غياث. غياس، okay انا ما سمعت منيح. هي لانه طويل ما عم يوصل الصوت. طيب اليوم بدي حذرك كم حزوره، انت جاهز؟ جاهز. طيب في شيء بيتحرك دائما حواليك بس انت ما بتشوفه، شو هو؟ تحرك حوالي وما بشوفه؟ هوا. هي شو ذكي ذكي عن جد. لا هي ما بدها، هي ما بدها ذكاء. لا ما بدها في ذكاء. ناس ما عرفت، فكرت صفنت كثير والله. ايه. طيب شو الشيء اللي ما بيقطع، ما فيك تقطع شيء يعني الا اذا حطيت اصابعك بعيونه؟ ما بينقطع؟ لا ما فيك تقطع فيه لحتى تحط ايدك بعيونه. تقطع فيه؟ هي بدها تفكير، ها شفت؟ هي بدها تفكير. ايه. شو يا حزرك؟ تقطع فيه. عيد السؤال والله. في شيء نحن بنقطع فيه، تمام، بس ما فينا نقطع فيه اذا ما حطينا اصابعنا بعيونه. السكين؟ لا لا، تذكر شيء مثلا شو؟ بنقطع نحط اصابعنا. عجزت. عجزت. هو المقص. صح؟ لا. طيب آخر حزورة، ما هو الشيء الذي له أرجل ومع ذلك لا يمشي؟ له أرجل ما بيمشي. الصقر، الطير. له رجلين. الصقر له رجلين. ايه له رجلين. انت شو السؤال؟ أنا عم أقول لك في شيء له رجلين بس ما بيمشي. ما بيمشي؟ الطير يعني في بيمشي. قرش مثلا؟ مين؟ سمكة؟ سمكة ما لها رجلين السمكة. شيء بيمشي وما له رجلين. فكر فكر فكر. عجزت كمان عجزت، يا الله عم يعجز كثير غياس. هو الكرسي، شفت شو سهلة؟ ما عرفت. طيب شكرا كثير لك، وانت يعني شطور، بس هي بدها شوية تفكير. ماشي شكرا. هلا.